قوم بنوا حضارة لم ير مثلها أحد في زمانهم، أصحاب قوة وبنيان شاهق. فلما طغوا وعبدوا غير الله أرسل الله عليهم ريحا لم تبق منهم أحدا. إنها قصة نبي الله هود عليه السلام وقومه عادا. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة قصص الأنبياء من قناة نور السيرة. بعد نوح عليه السلام وطوفانه، نعيش اليوم قصة نبي الله هود عليه السلام وقومه عاد أصحاب القوة والبنيان الشاهق، وكيف كانت نهايتهم. بعد زمن من نوح عليه السلام نشأ قوم عاد في أرض تعرف بالأحقاف شمال جزيرة العرب. كانوا أقوى الناس في زمانهم أجسادا وبأسا، وأعظمهم بنيانا، حتى بنوا مدينة عجيبة ذات أعمدة شاهقة يقال لها إرم. لكن هذه القوة أطغتهم، تركوا توحيد الله وعبدوا أصناما من دونه، وظنوا أن قوتهم وبنيانهم سيحميانهم من كل سوء. تكبروا في الأرض بغير الحق، وتفاخروا بأنه لا أحد في الأرض أقوى منهم. فبعث الله فيهم رجلا منهم، هودا عليه السلام، أخا لهم في النسب، عرف بينهم بالصدق والأمانة. دعاهم إلى عبادة الله وحده، وترك هذه الأصنام التي لا تنفع ولا تضر، وذكرهم بنعمة القوة التي أنعم الله بها عليهم. ذكرهم هود بأن الله جعلهم خلفاء في الأرض من بعد قوم نوح، ومنحهم أجساما قوية عظيمة، فعليهم أن يشكروا هذه النعمة بالتوحيد، لا أن يكفروا بها ويتكبروا. وحذرهم من عذاب أليم إن استمروا على ضلالهم. لكن زعماءهم استكبروا وردوا عليه بسخرية: أجئت لتبعدنا عن آلهتنا؟ فأرنا هذا العذاب الذي تهددنا به، فلسنا نصدقك. واتهموه بالسفاهة والجنون، وقالوا له: ما نظنك إلا كاذبا. فرد عليهم هود بثبات ورفق، معلنا أنه بريء مما يعبدون من دون الله، وأنه لا يخشى آلهتهم المزعومة، وتحداهم أن يفعلوا به ما استطاعوا فلن يضروه شيئا. توكل على ربه وواصل دعوتهم سنين طويلة رغم تكذيبهم وعنادهم. ومع استمرار عنادهم حبس الله عنهم المطر، فجفت أرضهم وقل خيرهم. ومع ذلك ما زادهم هذا إلا تمسكا بضلالهم، وظنوا أن آلهتهم لا بد ناصرتهم، فما تذكروا ولا اتعظوا. وذات يوم رأوا في الأفق سحابة سوداء تقترب من أرضهم، فظنوها بشرى مطر ينقذهم من جفافهم. فرحوا واستبشروا، وحسبوا أنها غيمة تحمل إليهم الغيث والخير. لكن هودا عليه السلام نظر إليها بقلب آخر، وعلم أنها ليست كما يظنون. فقال لهم هود: بل هي العذاب الذي طالما استعجلتموه، إنها ريح تحمل عذابا موجعا تدمر كل شيء بأمر ربها. لكنهم لم يصدقوه، واستمروا في غفلتهم وفرحهم، حتى اقتربت الريح من ديارهم. فأرسل الله عليهم ريحا عاصفة شديدة البرودة، استمرت 8 أيام و7 ليال متتابعة، كانت تقتلع الرجال من أماكنهم وتصرعهم على الأرض صرعا، كأنهم جذوع نخل متهالكة فارغة من الداخل. تهدمت قصورهم العالية وأعمدتهم الشاهقة، وانهارت مدينتهم إرم التي تباهوا ببنيانها، وما نفعتهم قوتهم التي اغتروا بها يوما من عذاب الله، فلم تبق منهم دار ولا أثر يذكر. أما هود عليه السلام ومن آمن معه، فقد نجاهم الله من تلك الريح العاتية، وكانوا في عدد قليل. خرجوا من تلك الديار المدمرة سالمين بفضل الله وحفظه، بعد أن صبروا على التكذيب سنين طويلة. وبقيت قصة عاد عبرة للأجيال من بعدهم. أرض كانت عامرة بالحياة والبنيان، فصارت خاوية لا تسمع فيها إلا صفير الريح. ومن مر بديارهم بعد ذلك أبصر أثر القوة، وقد صارت ترابا. وفي قصة عاد دروس عظيمة، أولها أن القوة والبنيان لا يحميان من عذاب الله ما لم يكن معهما توحيد وشكر، فكل قوة بلا إيمان مصيرها الزوال، وكل بنيان بلا تقوى مصيره الخراب. وثانيها الصبر على الدعوة رغم التكذيب والسخرية.
صبر هود سنين طويلة على عناد قومه، ولم يترك دعوتهم، فكان ذلك الصبر سبباً في نجاته ونجاة من آمن معه. وثالثها ألا نغتر فنأمن عقوبة الله، ولا نستعجل في فهم آياته. ظن قوم عاد أن السحابة بشرى رحمة، فكانت نقمة، فلا تغتر بظاهر الأمور، واسأل الله دائما حسن العاقبة. تلك قصة هود عليه السلام وقومه عاد، قوة وبنيان ثم ريح عاتية محقت كل أثر. في الحلقة القادمة من قصص الأنبياء نعيش قصة نبي الله صالح عليه السلام وقومه ثمود، وقصة الناقة العجيبة. لا تنسوا المتابعة، والسلام عليكم.